انزل يا جميل عالساحة، طراوة ما اخترت ده بالراحة. انا قد عنت مع اني نظرة عين الدباحة. طلا انزل يا جميل عالساحة طلا. بس ايه النشاز ده على الصبح؟ فيه ايه بس؟ ده انا صوتي قمر. وبعدين انا بغني لبابا عيد ميلاده النهارده، في ايه مالك؟ يا بنتي ده بابا لو سمعك هيكره عيد ميلاده ده خالص اصلا. ني ممكن تخليك في حالة محدش خد رأيك اصلا. طب خلاص يا زئرده، غني وصدعينا. بس بقولك ايه، انا كنت عاوزه اقولك على حاجه. نعم، عايز ايه يا سلطان؟ مش انا سلطان اخوك حبيبك؟ لا بقولك ايه، السويتين دول انا عارفاهم، ما خص في الموضوع على طول، لان الدخلة دي يبقى وراها حدا وراها مصلحة. قول يلا، قول يا سلطان عايز ايه؟ يا بنتي ما اسمهاش مصلحه، اسمها مساعده لاخوكي حبيبه فلذة كبدك. والله. وايه كمان؟ بصي بصراحه كده يا زئرده يا حبيبتي، انا مش معايا فلوس. وكنت عايزه اجيب هديه لبابا، وانتي وعمران اكيد يعني هتجيبوا هدايا حلوه عشان انتوا محوشين قد كده. وماما قالت كمان انها جايبه هديه حلوه لبابا وهتعمل له تورته، فما ينفعش يعني انا ابقى الوحيد اللي مش جايب حاجه، صح ولا ايه؟ انا على عيني يا حبة عيني. صدقني يا سلطان، انا اخر فلوس كانت معايا جبت بيها الهدية بتاعتي، فمعلش بقى روح اسحت من حد غيري. اشحت بقى كده يا زئرده؟ ماشي يا زئرده، خليكي فاكره بقى اللي عملتيه معايا ده، علشان لما تطلبي مني حاجه مستحيل هساعدك. ها يا سوسة، دلوقتي صوتك عالي. ماشي، عموما انا فاكرة لما تقلقش انا ما بنساش ابدا. طب اوعي وسعي كده من قدامي، خليني اعدي، وسعي. يا ست العليت يا سلطان، لما بتبقى عايز مصلحة من حد بتبقى تيوت وفلاسة ونسمة، لكن لو مفيش مصلحة بتبقى ديناصور. كده تمام. انا بقى جبت الهدية وعملت التورتة، ودلوقتي هحطها في التلاجة. مش فاضل بقى غير اني اجيب الشمع والبلالين. اوبا بقى على الرومانسية. ايه يا ماما الحب ده كله ده علشان خاطر عيد ميلاد بابا النهارده؟ قري يا زئرده، هو ده اللي انتوا بتعرفوا تعملوه، انما ما حدش فيكم خالص ينزل يشتري لي الحاجات الناقصه ولا حتى يساعدني. لا يا ماما طبعا هنساعدك، انا هاخد دلوقتي سلطان ونروح ندبلة السمع والبلالين من عينيا. بجد؟ طب يلا روحي بسرعه علشان نلحق نجهز قبل ما احمد ما يرجع من الشغل. حاضر يا ماما، فليله. سلطان يا سلطان، سيب الموبايل اللي في ايدك ده، ماما جابت هديه لبابا وعملت له تورته جميله، فاضل بس ندب لها السمع والبلالين. يلا تعالى معايا. الله، ده باين كده يبقى عيد ميلاد حلو قوي. ايوه يلا بينا بقى، انا قلت لماما اننا هننزل نستللها الحديد دلوقتي. يا سلام، ومن امتى الحنيه دي بقى؟ يا حبيبي طله علشان خاطر بابا، وبعدين يعني انا اصلا طول عمري حنينه. يلا بقى يا لغاي. حنينه؟ بأمارة ان انت مش عايزه تسلفيني فلوس. ماما احنا رجعنا يا ماما، جبنا البلالين والشمع. يا ماما احنا جينا يا ماما، يلا يا ماما. الله، هي ماما راحت فين؟ دي كانت لسه هنا دلوقتي من شويه، لتون مستخبيه ومستسومه ومستنيه بابا تديها على دماغه وتبقى هي دي هديه عيد ميلاده. ايه يا بنتي الافلام الهندي اللي انت عايشه فيها دي؟ امال يعني هتون راحت فين؟ مش عارف، يمكن في الاوضه بتاعتها بتجهز نفسها. تعالي نروح نشوفها بسرعه. يا خبر ابيض، الحقي يا زئرده بسرعه، ماما لمت هدومها من الدولاب. باين عليها كده مشيت وسابت البيت. يا نهار ابيض، ازاي ده حصل؟ وهتون راحت فين يعني؟ مش عارف يا زئرده. ايه ده؟ ايه الورقه اللي هناك دي؟ تعالى اما نشوف، يمكن كبلنا فيها حاجه. يا نهار ابيض، ماما كاتبه انها هربت من البيت بسبب مشاكلنا، وانها تعبت من خناقاتنا كل يوم، واتخنقت مننا كلنا خلاص ومش راجعه تاني. هربت من البيت؟ يعني ايه هربت ازاي يعني؟ ايه هربت؟ يعني ايه هربت؟ هو اللي انا بسمعه ده حقيقه ولا بجد؟ معقوله ليلى تهرب؟ ايوه يا تيتا، هي مش موجوده، وبعدين خدت هدومها كلها. بجد؟ ده احلى خبر سمعته في حياتي، يا الف نهار ابيض، ده النهارده عيد. ايه ده يا تيتا انت فرحانه ان ماما مشيت من البيت وسابتنا؟
انا حقيقي مصدومه منك يا تيتا، مش عارفه اقول لك ايه. بقول لك ايه يا سلطان، مش وقته. يلا نروح نتصل ببابا بسرعه، هو تبيل ويقدر يتصرف. الو، ايوه يا بابا، الحقنا يا بابا بسرعه، ماما سابت البيت يا بابا ومشيت. تعالى بسرعه يا بابا، بسرعه يا بابا، ماما مش موجوده ولا حدتها موجوده. يا حبيبتي يا ماما، يا ترى رحتي فين بس يا ماما؟ بقى كده يا ليلى، بقى كده تعملي فينا كده؟ انا اتصلت بالمستشفيات كلها وبكل قرايبنا ومعارفنا واصحاب ماما، محدش شافها ولا كلمها خالص. هتكون راحت فين بس؟ مش عارف. طب هو في حد فيكم زعلها؟ ابدا يا بابا، دي حتى طلبت مننا نروح ندب لها سمع وبلالين، وكانت عماله تجهز لك في العيد ميلاد وكانت مبسوطه قوي. انا معرفش حصل ايه، احنا رجعنا ما لقيناهاش. غريبه. ماما، هو انت ساكته وبتضحكي كده ليه؟ انا مش مرتاح لك. عاوزنا اتكلم. اصل تيتا يا بابا فرحانه ان ماما مشيت. ايوه يا بابا، وقعدت ترقص وتسقف وتغني لما ما لقيناهاش. طب خلاص، احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ هنفضل قاعدين كده؟ وده رقم مين ده كمان اللي هيكلمنا دلوقتي؟ اما رد كده. الو، ايوه انا احمد، مين معايا؟ ايه؟ ليلى؟ طيب انا جايه حالا. في ايه يا بابا؟ ماما حصل لها حاجه؟ مش عارف. ده واحد بيقول لي ان ليلى طلبت نروح كلنا علشان هي مسافره خلاص ومحتاجه تودعنا، وهيبعت لي رقم الكفيل والمكان اللي هي فيه على الواتساب. يلا يا جماعه علشان نلحق نشوفها قبل ما تسافر. ماما هتسافر فين؟ انا مش فاهمه حاجه. يلا بس دلوقتي نروح ونفهم كل حاجه، يلا علشان ما نتاخرش. هابي بيرثدي يا احمد، عيد ميلاد سعيد. ايه ده؟ هو ده عيد ميلادي؟ انت عملتي كل ده عشان تعملي لي المفاجاه دي؟ ايه رأيك بقى في المفاجأة دي يا احمد؟ كل سنة وانت طيب. ايه ده يا ماما؟ هو انت كنت عارفه؟ ايوه طبعا كانت عارفة، امال انا هعمل يعني كده من دماغي من غير ما حد ما يساعدني؟ ايوه بقى يا تيتا انت وماما، ده انتوا طلعتوا بقى مش سهلين خالص، واحنا اللي اتخضينا عليك يا ماما وفكرناكي هربتي بجد. بس بصراحه مفاجاه حلوه. هي بصراحه مفاجاه حلوه، ده احلى عيد ميلاد في حياتي. المهم بقى كفايه كلام وخصوا في الموضوع على طول. فين الاكل؟ انا جعانه قوي. الاكل يا دوبك تلحقوه، زمان عمران خلص عليه. ما يلا يا بابا بقى انت وماما، يلا نقول هابي بيرثداي تو يو.